اسمع، هاد لا فوتو جابها لنا. يا قنسي، قلت يعني نستبركوا بيك اليوم فوق ذكروا وغدوه بيرو فلربما اكثر ونولي استاذ كيما انت. ربحت على فوقيرتك انا اللي نشوفها كل صباح في البيرو، زد درتها لي فون ديكرون. يقولوا من شبه استاذه متى ظلم. فما ظلم. بدل التصويره دار هو والحرام تاعو. ما شاء الله ما شاء الله. تسمح لي برك نخرج كمل الخدمه لبرا. ما تروحش، تبقى هنا. من هو؟ ادخل. انا اللي نقول ادخل، على بالك تو قال ماكش معول تتربى خلاص. مشي حل الباب. تفضلي. تفضلي مدام، تفضلي. بونجور. بونجور. بو حفص، روح جيب لنا الدوسي تاع القضيه تاع البارح. روح. صايره عندك في الادروات. لا قصدي روح عيط مول قضيه الاخلاء وقول له باللي راهم اجلوها. روح. عيطت له وقال لي مانيش مقصود. روح جيب لنا مال زوج قهوي. روح. هم يطيبوا. والله نقول لك جيب لنا زوج جو دورونج. قمزه شينه. ميرسي. لا شكر على ميرسي. تفضلي يا مدام، وش هي القضيه تاعك؟ جيتك على استشارة قانونية. بيان سور، راني هنا، راني نسمع. راجلي راه باغي يطلقني ورفع القضية لدار الشرع. الرجال راهم ما يتمنوش وما يعرفوش صلاحهم. انا مانيش باغي نطلق انايا، كي ندير معاه هو صدق يشوف كي دير. الله يرحم بوك، انا ما رانيش باغي نطلق. راكي سور ماكش حابه تطلقي. على كل حال الوقت عندك، ولا بدلتي رايك نطلقك في دقيقه. المهم تحيريش روحك، راكي مع حقو، محامي كبير. هذاك شحال باغي يطلقني؟ بغا يطلقني على خاطر الشخير تاع الليل. ما بغالكش تمرميد. حب يطلقك غير باش تهني مش خير تاعو. يا زعما الصح انا اللي مفهوم. اش خير راهو مرض العصر يا مدام. يتبرادي. والدراسات تقول أن المرأة الجميلة لازم تريح على بعد 100 متر على الأقل من الشخص اللي يشخر. انا اللي نشخر ماشي هو. كان لازم يصبر معاك في سبيل بناء أسرة، في سبيل بناء عائلة كريمة، ولازم الجهاد والنضال، لازم العطاء، لازم. أستاذ قصدي كان لازم يصبر معاك. أنا جبت لك الجو. ها احسي ولا قاعد لك. الحين شغالك. بالليل يا وين حبيبي ويجي عندي. ايوا راني قاسي ميلود جاري العزيز. مالك؟ اسمع، والله غير عندي واحد لا كيستيون ما يجاوبني عليها غير انت. انا اللي كيستيون نجاوب، ما عندي حاجه. تفضل. يا رخ راك ما تبدانيش. اسمع ميلودا تشخر في الليل. قادر روحك تشوف. انا سقسيني من العتبه برا داخل الدار سطر احمر. يا راني ندير في واحد الدراسه قانونيه وهذا ما كان. ها كيما هكا نشجع كاع الدراسات، نزيد نخبرك كيفاش تشخر ميلوده وكاع الانواع من 9 تاع الليل حتى 9 تاع الصباح. طري بيان. تما ميلوده تبدل فاش خيرها. يا حسره، كاينه واحد الشخره دير كيما هذه يسموها تباتي رقيقه، وكاينه واحده اخرى اللي تبدا من وحده دير كيما هذه تابعه لا قالوبي صغيره، وكاينه واحده اخرى تجي في وقت القيلوله كيما نقولوا تجي كيما، وكاينه واحده هذه كاع ماشي عقليه، ما سمعتش حتى تاع المقيل ورحت. ياسمين
يعطيك الصحة في العشاء اللي طيبتيه، يهبل. هاي خرجي لبابك. لا خرجت لي ما ودير في بالك بلي انا اللي طيبت العشاء وانا اللي مالفه نطيب العشاء. صار انت اللي طيبتي العشاء؟ ايه اي عليها مصارني قتلوني. عمي علاوه دوك نجيب لك لاتاي تهبط به بيا الماكله. ما كان لها بنتي، وقت لازمني نروح. ايه هذاك هو عندك الحق، هذاك هو جهد الحال. ايه روح. طوس ثاني تروح. هذاك هو باش ترب دواها. لا ماما جابت الدواء ديالها معاه وهي حتبات عندنا اليوم. اسمعي امك تبات الفوق تطلع لدارها ما تباتش هنا. اسمع نقول لك ماما ما نبعتهاش وحدها في نصاص ليالي تطلع دروج. وانا ثاني ما نبعثش بابا مسكين وحده في نصاص الليالي يبات عندي. صحيت. ياسمين بنتي نعتي لي وين نرقد برك بلاصتي. شريت لك واحد السرير جديد اليوم تروبوزي بيان. روحي نعطي له السرير روحي. حبيت نقول لك برك بلي ماما هي اللي حترقد في هذاك السرير باسكو مسكينه ظهرها راهو يوجع ياك. ما تعييش روحك بنتي العزيزه وما تكثريش من الهضره. على بالك انا قشي كاع حطيته تما والمفاتح راهم عندي. مو حفص. ياسمين ياسمين نوضي ماشينا لافي شعله نوضي طفيها نوضي. مشيت قلبت ماشينا لافي لا عين هاديه ما خريتها محلوله وجلمه فين نقد. على عين اني طفيت هذه راهي ماشينا لافي ترحي نوضي طفيها نوضي يا نوضي. خلاص راني نوض. شوف والله غير القلعين محلوله غير نعمر بيدو تاع الماء نجي ندوش لك به. روحي برك دوشيني بسيترنا روحي برك روحي روحي. اسكت. ما كنتش قاعده ناطك هكذا عمي علاوه. هذا شويه عشا برك دار فيك هذا الشيء. ماما ميا. نضحت القلعين خريتها محلوله. وكرتني ما حبيتش ندوش لك ما بارد. العين اللي تقول لواحد يقلع جدها. هذا تيوا واطي خشين. نو هذا تيبي تباتي رقيق. والله خامينور هذا ما نعرفه لا انا لا الميلود. روحي يا طاوس ان شاء الله ربي يعطيك رقده الي سر وتور. نتهنى منك. ماشينه صغيره مها ماشينه كبيره. هذه ماشينه صغيره شني مها كبيره تعصر. هذه ما تعصرش. ياي ولا تعصر. ياسمين واش كاين؟ هذه راهي مكرم قلبتها بشخير. روحي سكتيها روحي. اما باباك داير حاله بشخير ليها. شوف لما خرجت انا نقول لك امك مقلبتها بشخير تقول دي جي سنيك بيت عندي في الدار. روحي سكتي علينا روحي. يا رحم باباك هو بس بعتش باباك وغير يكسر اللي تقول بوطيطه نحرقها ونقلعها. يا ودي قلنا امك باباك بوي صح. هاي نروحوا نوضوا نشوفوا شكون اللي يشخر وشكون اللي راهم داير تبهديل. نوضي
تما نتايا دوك راك تحوس على الصح تاع البيدون تاع الماء هذاك، راك حاب دوش ما بارد يعني. نوضي. اسبق راني جاي. فوالا. شتلها عليه المحلولة؟ مك. وش كاين؟ خير بنتي، ما بيك والو ماما. لا وش كاين حقه؟ ياسمين كانت تنام في منام مش مليح. إيه؟ وخلت الماشينه لافي شاعله ودخلت مرقاد. صح. نو، هذه العين اللي مبرونشيه فيها لا ماشينا لافي كي بدات تشخر. ايه كوشمار الله يسترنا. هيا افرقوا عليا هذا السوق اللي ديجاج. شنو هذا؟ انتوما ما تكبروش ولا وشنو؟ ما تخلوا بنادم يرتاح، ما تخلوه يرقد. أكبر قادر يبقى على خير. ما هي ابقاو علاش خير.